ومرة واحدة حد بيهجم عليه بيصد ضربته والتاني بينصدم. مستحيل، ازاي قدر يعمل كده؟ ده ما كانش شايفني. ومرة واحدة بارك بيمسكه وحرفيا بيفعصه، ومرة واحدة الحارس بيظهر من وراه. بارك بيلاحظ وبيضربه، ومن قوة الضربة الراجل بينزل دم ويكاد يكون في عداد الموتى. لو ما شفتش الجزء الأول من حكاية بارك روح شوفه. ودي كانت التعليقات اللي جاوبت صح، وهي الإجابة التانية انه هيروح وينفخهم وبعد كده ياخد صاحبه. وافضل تعليق عجبني هو التعليق ده، لانه حسسني فعلا بقوة بارك الحقيقية واللي كانت باينة جدا. ومع ذلك في ناس جاوبت غلط، وكان تعليقه حرفيا جامد جدا انه هيروح وينفخهم ويدوهم علقة التمام. بجد التعليق ده ضحكني وانا اصلا بقراه، بجد عاش. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتصلوا على النبي محمد. ويلا بقى نبدأ وبنكمل باقي الحكاية. وبيكون بارك راح لهم ودخل عليهم دخلة مباشرة بدون تسلل ولا أي حاجة. ومرة واحدة حد بيهجم عليه بيصد ضربته والتاني بينصدم. مستحيل، ازاي قدر يعمل كده؟ ده ما كانش شايفني. ومرة واحدة بارك بيمسكه وحرفيا بيفعصه والراجل بينصدم، والبنت بتقول وهي مصدومة هو مش كان امبارح على السرير وكان مرهق وتعبان؟ هو ايه اللي حصل؟ والحارس بيقول انه جسمه زي الحديد، ازاي قدر يصد الضربة بايده بس؟ وبارك بيرد عليها وبيقول لها انه امبارح كان تعبان، ده انا دلوقتي هطلع عينك، هنفخكم كلكم، وده هيكون بسبب اللي عملتوه في صاحبي. حان وقت موتكم جميعا. والبنت بتقول انا كنت بفكر في تغيير الزبالة، دلوقتي انت جيت بنفسك ايها القمامة. وعلى الناحية التانية بيروح لبارك اللي بيروح لصاحبه وبينقذه وبيشيل الرباط عن الكلب وبيقول له هو انت بخير؟ وبيبدأ يطمن على صاحبه. ومرة واحدة الحارس بيظهر من وراه. بارك بيلاحظ وبيضربه، ومن قوة الضربة الراجل بينزل دم ويكاد يكون في عداد الموتى. الراجل بيعمل بإيده علشان الحراس تهجم عليه، وهو طبعا فاكر ان بارك ضعيف زي الاول، وبيقول لبارك انت ما عندكش المؤهلات علشان تقدر تقاتلني. وبيبدأوا الجنود يهجموا عليه، وبارك بيقول كلمة جامدة جدا انت مش محتاج انك تكون قلقان علشان تموت، مش كده؟ وبيبدأ يستخدم قوته واللي بيكسر بيها الازاز اللي ورا الحارس، والحراس بتبدأ تستهين بيه. ومرة واحدة الازاز بيتكسر وحرفيا الراجل بيخاف وبيكون مرعوب، وبيقول صاحبه هو لسه بارك، هو اللي انا اعرفه. وعلى الناحية التانية بنشوف بارك اللي البنت بتكون خايفة منه وبتقول له انه مستواه عالي جدا ومتميز ببعض المهارات، وان هتكون الزبالة دايما نفايات. والراجل بيزعق فيها وبيقول لها اسكتي، فبتتعصب منه وبتقول له انت بتزعق لنا علشان غلط، انت ليه ما تموتش؟ ومرة واحدة حد بيفتح الباب وبتدخل البنت، وهي دي كانت السيدة الصغيرة اللي كان بيتكلم عليها، وان هي دي اللي هيعالجها بارك. وبتقول انها سمعت ان شخص ما عمل مشاكل في الارض بتاعتي، وبيشوفها بارك وبيكح وبتبصله وبتقول ان المظهر ده مهدد جدا، هو بيجرأ مزارع على انه يجي هنا وبيكون السيف وراه. والراجل بيقول لها ان هو اللي عمل كده، فبتقول ازاي يجرؤ ان واحد زيه على انه يعمل ضوضاء في الارض بتاعتها. والكلب بيمسك فيها وبتتعصب، ومرة واحدة بتهجم على بارك، وبارك بيعمل دفاع وبتكون ضربتها قوية جدا، والبنت حرفيا بتنصدم وبتقول هو انت بقى قوي جدا؟ ده كان مجرد حسالة. وبيقول الراجل انه فعلا بقى قوي جدا، هو في الاول كان طايش ومجرد حسالة وضعيف وكله بيستهزأ بيه. وبيكون بارك متصاب وبيقول انها متفوقة عنه وانه مش محتاج انه يقاتلها او يدخل في مباراة معاها. ومرة واحدة بيشوف البنت في وشه واللي خلاص هتضربه، بيبدأ انه يتفادى ضربتها وبتستهين بيه وبتقول له ان دي موهبة كويسة. ومرة واحدة بيضربها وبينصدم الراجل والبنت من اللي عمله، ازاي يجرؤ على انه يضربها؟ دي السيدة الصغيرة. والبنت بتتعصب منه وصاحبه بيكون مصدوم، وبارك بيكون ماسك قوته وحرفيا بيكون برد الاعصاب ومش فارقة معاه. والبنت بتحاول تاني تضربه ولكن بتلاقي انها مش عارفة تستخدم قوتها الروحية، ومرة واحدة بارك بيوجه لها ضربة
وحرفيا الراجل بيكون عامل زي القطة وعارف قوته الحقيقية، وبيقول له انت عايز ايه؟ والبنت بتوقفهم وبتقول له انها مش مهتمة بأي خناقة بينهم او ضغينة، ولكن هي دي ارض عيلتي وهي عائلة تشو، ما تقدروش انكم تعملوا مشاكل فيها. فبيبص لها بارك نظرة مخيفة وبيقول لها مشاكل؟ فبتقول له وهي خايفة ومرعوبة من قوته ان هي دي القوانين، انا ما اقدرش ان انا اغيرها. وحرفيا بنشوف الثلاث حراس وبيكونوا ورا بارك ومتقلعين التيشيرت لان بارك كان نفخهم واداهم العلقة التمام، وبيقول لها بكل برود انه يعتقد انهم يقدروا يفسروه بوضوح مين اللي بدأ المشاكل. هما اللي بدأوا المشاكل مش انا. وبيبص له بارك بنظرة مرعبة وبيقول له اتكلم بدل ما تكونوا كلكم في عداد الموتى. بيقول له الحارس وهو خايف ومرعوب بعد ما ضاق قوة بارك، لقد كان السيد هو من امرنا بالهجوم عليك، احنا اسفين. وبتكون البنت بتمنع بارك لانها عارفة انها لو سابته هيقطعهم بسبب اللي عملوه في صاحبه والكلب. وبتقول له البنت وهي متعصبة انت ليه كذبت عليا؟ وبيبعدها بارك وبيقول لهم دلوقتي انتوا تقدروا انكم تعتذروا. وراجل بيضحك بغرور بيقول له اعتذر؟ انت نسيت نفسك ولا ايه؟ مرة واحدة بارك بيديله قلم وراجل بيكون مصدوم، ازاي تتجرأ انك تعمل كده فيا؟ ده انا هوريك، سوف اقوم بضربك حتى الموت. وبارك بيقول له كلمة جامدة جدا انه يقدر يلاقيه في اي وقت لو عايز تنتقم، اللي معناها انا ما بخافش من حد، ده انا اقدر انفخك. انتوا اللي نسيتوا انا مين، انا الملك بارك. وبتقول له البنت وهي متعصبة انت عملت مشاكل في الارض بتاعتي وسبت الامر يعدي، ليه ما تعتذرش؟ وراجل بيكون متعصب وبيعتذر له وبيقول له بارك امشي، ومشي. وبتقول له البنت هو انت بخير؟ فبيقول لها هو متعصب ما تزعجنيش. وبتقول البنت انه مش من السهل انها تشوف ولد طويل وكمان غني ووسيم وتتعلق بيه، انا ما اقدرش اسيبك تدمر كده ايها الحقير. وبيقول لها بارك ان لسه عندهم حصص علشان يحل مشكلتها وهي مسارات الطاقة. وبتبصله بتكون مش فاهمة حاجة هو ايه اللي بيحصل، وبتزعق وبتقول له انت لسه ما شلتش الختم عني. وبتكون مستغربة وبتقول هو فعلا في عالم التشي ولا بيكذب. وعلى الناحية التانية بنشوف الراجل اللي بارك علم عليه وبيكون رايح لعصابة، والناس بتكون مش فاهمة هو ايه اللي حصل، وبيقولوا هما مين اللي ضربك وازاي اصلا يجرأ على كده. وبينادي على زعيم العصابة وبيقول له انا عايزك تعلمني على بارك. والراجل بيضحك وبيقول ان حتى الابن التاني للعائلة تم التنمر عليه، هو ما يعرفش مين هو اخوك الكبير ورئيس العصابة يبقى اخوه. وبيقول له الراجل وهو بيكون مغلول ونفسه ينتقم وعلى اخوه من بارك، وبيقول ما تقدرش عليه بسرعة، انا عايز اشوف عواقب العبث معايا. وبعد كده بنشوف بارك وبيكون في المدرسة وبيفتكر ايه اللي حصل في الماضي، وبيقول ان اعدائه هم اللي عاشوا الاف السنين حتى لو كانوا بيمارسوا التأمل، فمفروض ما يتسرعش، ده انا هنفخهم. وبيظهر رئيس العصابة واللي كان بيتكلم وبيقول له هو انت لسه عندك شجاعة انك تيجي المدرسة؟ فبيرد عليه بارك وبيقول له انه لسه طالب، عايز نروح فين يعني؟ وبيقول واحد من العصابة هو انت مجنون، وان الراجل اللي انت زعلته هو عضو فريق كرة السلة بتاعنا، انت فكرت في العواقب؟ وبتقول بنت في الفصل ان بسبب الفتى ده وهو بارك الفصل بتاعنا مفهوش هدوء ابدا، وبسبب كمية التنمر اللي بيعملوا عليه وكل يوم كانوا شغالين ضرب فيه. ولكن طبعا دلوقتي جه بارك اللي يعلمهم الادب. وبيقول واحد في الفصل انه قام باغضاب هيتيان، وهيتيان هو الراجل وانه لازم يعتذر ويتمنى انه ما يقابلهوش في المستقبل. وبروح لتيان اللي بيقول لهم ببرود اعصاب ايه هي العواقب، انا ما بخافش من حد. فبيقول واحد من الفريق ان العواقب هي ان انت وكل اللي في الفصل هتلعبوا معانا وضد فريقنا، والفصل كله بيكون متعصب وبيقولوا ان هو اللي اغضبه مش احنا، انتوا بتورطونا عليه، احنا ابرياء. وبيقول واحد تاني في الفصل ان ده اكيد نفار بيحاول هزيمة قط، وان اكيد هتكون معروفة النتيجة. وبنرجع لبارك اللي بيقول صاحبه ان انت ما لعبتش كرة السلة قبل كده، ازاي تقبل انك تتحداهم؟ وبيقول قائدهم هو انت ما عندكش شجاعة؟ وبيقول له واحد من الفريق لو انت مش عايز تورطهم فالعب مع فريقنا وهنسيبهم يمشوا لو فزت.
وبيقول بارك ان كرة السلة سهلة جدا بالنسبة ليا. فبيرد قائد الفريق وبيقول له ان القوانين زي الاول، وشكله كده لعبوا قبل كده، ولكن طبعا قبل ما يجي بارك الجسد ده. وبيكمل وبيقول له انه لو خسر يناديه بأبيه. فبيرد بارك وبيقول له طيب انت لو خسرت؟ فبيستهنوا بيه وبيضحكوا وبيقولوا احنا نخسر والناس بتبدأ تنطلق علشان تروح للسلة، وبيبدأوا يتكلموا عن اللي حصل. وبيروح لصاحبه اللي بيكون خايف وبيقول ان بارك مش مؤكد انه يفوز ومين اللي هيخسر، ولكن المهم انك تفوز، لازم انك ما تستسلمش علشان ما تتهنش. والناس بتبدأ تتكلم وبيقول ان صاحبه التخين وولدين قصيرين ازاي هيفوزوا، وان اكيد الفوز هيبقى الفريق التاني. والواد بيبدأ يقول له ان هو اللي هيخسر وانه يفتكر اسمه وهو زهاو. والناس بتبدأ تتكلم من ورا بارك وبيقولوا هي دي معركة انتحارية، كده كده كلنا عارفين مين اللي هيفوز. وبيقولوا ناس تانيين ان زهاو صديق كويس ليتيان، وبارك أغضب الاتنين. المرة دي أكيد هيتم فصله من المدرسة. وبيبدأ الحكم يصفر وبيقول لهم إن الفريقين في مكانهم، وإن اللعبة هتكون 30 دقيقة، وإن أكتر فريق يحرز الأهداف هو ده اللي هيكون فائز. وبيبدأ يلعب زهاو وبيقول بارك إنه مش كويس قوي، وبيبدأ زهاو يجيب أهداف وبيكون 3-0 ليهم. وبيقول صاحبه هو خايف إن هما اللي هيفوزوا وإن إحنا ملناش أي فرصة، ده حتى الحكم ضدنا. وبدأ يرمي الكرة لزهاو. فبيضحك بارك وبيقول له انت فاكر ان اللعبة بدأت من دلوقتي. وبيبدأ زهاو يهجم على بارك، وبارك بيتحرك من جنبه بسرعة كبيرة وبيقول ان ده مش كويس قوي، وبيقدر يقطع منه الكرة. وبس كده يبقى خلص الجزء الثاني من حكاية بارك ملك القتال. وسؤال الحلقة هيبقى سؤالين. أول سؤال، مين هيفوز، بارك وصاحبه ولا زهاو ملك الفريق اللي بيفهم في اللعبة أكتر من بارك؟ والسؤال التاني، هل تتوقع إن زهاو هيستخدم قوته وما يلعبش لعب نظيف، يعني يبدأ يستخدم قوته في القتال بحيث إنه يضرب بارك أو كده؟ والإجابات أيوة ولا لأ. وطبعا مش محتاجة أقول لكم إن كل إجابة في تعليق مختلف، علشان ما ينفعش يبقى في تعليق واحد، لأن مثلا لو جاوبت سؤال صح وجاوب غلط في نفس التعليق، ففي الحالة دي مش هقدر نقول تعليقك لأنك يعتبر غلطان. وما تنسوش تصلوا على النبي محمد وتشتركوا في القناة. وسلام.